أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك ربي لا علم لي إلا ما علمتني إنك أنت العليم الحكيم. أيتما استماع أفلهم تسلام تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لسرايس ربي سبحانه وتعالى فمدن يوما تبعا الهادي النبي محمد صلى الله عليه وسلم ساعتنا ديز ما قارن هيا غدا غديدون إن شاء الله غدا غنسكر كريواليون فالسيرة النبوية. السيرة النبوية استشلحيت هي لي متن الرسول صلى الله عليه وسلم دغي اللي يزري دغي اللي يسكن له يجرم نلكم الواقعة توقع غزود غصة 18 يوم رمضان 18 يوم رمضان غوس ويستان على الهجرة السنة الثامنة وهي فتح مكة. لا نيسكر الأسرار نيس نشاري مكة على حسب اللي غيعلم ربي. يشكد فتح مكة غالنهاية رمضان والسنة القرانين رمضان لشرع اللي سلان هو يزوم من رمضان إيمانا واحتسابا يزوم الصدق هاتي عرف الناس تفتح ربي هي الفتح فولكين غالنهاية والسنة اللي القرانين. طبعا تجليات الصوم والخفنت غير خافية ولذلك اللي شريط غير تشكاد الغزوات فتح مكة اللي تفتح مكة المكرمة تفتح 18 يوم رمضان غسقس ويستام على الهجرة المباركة على هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. وكان أسقس ويستام يجي أسقس يجي المبارك نلقي العدد كله فولكيني يدل غير كان يزدو السند اللي غنكوني غيلا والسند غيلا والسند بداية من 18 إلى نهاية رمضان يسجانو السنة الزانين دار ربي جاني المبارك فتحين كله البيبان الخير البيبان غدار ربي الباب ناتري تكتب دي سعاري غورتري كي غاري غاكي حاول التكاسل التقاعس إما البيبان الخير عن كل البيبان كله الدليل غير غيلا. شوف النبي ربي صلى الله عليه وسلم يفتح ربي العدد اللي بيبان غزون دو السنة إلا كيس يتهل كيس يتمغارت أرستين ميمونة كتين اللي خسميت نسغ جاهلية برا غير اسم ربي ميمونة اسم الرسول صلى الله عليه وسلم ميمونة. هي كان الدليل بأنه الدليل اللي كريسم وريجي اسمي فولكين أتي بدلس اسمي فولكين كالدليل بأن هذه السيرة النبوية هي من معطيات السيرة النبوية العطرة. يعني غمس الفوائد اللي نتفهم السيرة النبوية أي مش كدياني بدلاس الرسول صلى الله عليه وسلم وريجي اسمه هو هذاك وريد اللي فكرا الفالي فولكين أرستي تبدل الرسول صلى الله عليه وسلم سكرين اسمي فولكين. وكل السيدة ميمونة تتكلي قران مغارين اللي تأهل الرسول صلى الله عليه وسلم السنة الثامنة يتأهل اللي بعد العمرة اللي غيسكر العمرة أستين عمرة القضاء كالدنيا اللي يشكات غيو سقاس يسكر العمرة حصرت المشركين سكرن الهدنة اتفقن فواد يوري غو سقاسان اللي كان لقدام يوري غو سقاسان اللي كان لقدام سكرن ديس 3 أيام 62 يجري الرسول صلى الله عليه وسلم 3 أيام اللي سنين معناتها تمازير نسيان ولكن يدوق ويرد يسكر ربي التاويل تمازير نساقتي التحي اللي غيكمل 3 أيام غمس كاتين عمرة القضاء هذا 60 إفو بمعنى ما في الدولة غير الفائدة مستيان وهو اختسكرت العهد ميدن وخير الحق ويني تسكرت ديس العهد خصك تفوت العهدا راه نوري باش نحقق القضية
غمس كتين في صلح الحديبية قبل خطات عام صلح الحديبية اللي غيفت الرسول صلى الله عليه وسلم يسكر العمرة إملاس ربية الرؤيا توريد اللي غسلنا لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لا تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين يمينو سلكشنا المسجد الحرام يقلق عمر بن الخطاب تيجي الهدنة يشكي دول الرجل المفاوض للمشركين اسمه السهل اللي غاس اسمه سهل إن يسر الرسول صلى الله عليه وسلم الأمور تسهلت إن شاء الله المعنى الغير الفائدة اللي رجيس نفهم بأن كل نخت سلاتي ووال تلاقيس الإشارة يفوركين هن الفالي فوركين يحب هذا الرسول صلى الله عليه وسلم كما الصحابة يحب الفالي فوركين سهل بمعنى رادين يوليون رادين مزيان يشكيت سهل يفد المسلمين أغلب قدام الرسول صلى الله عليه وسلم اجتمعا في اللاس ونمو ينا قور ونمو ينا سير يتابعان تحتارمنت يغيطو الضع أسينا مانا أرسيس السير اللي شيضنيني الوضوء يخكا إلو حامان غيمينز أسين ترسيس مساحن يغيكس الزار أسين الشعار نحضونت بمعنى تبرك سيورياز ليسن سنسيل تسقدر بي يجوز شرعا أتي كل المسائل غيلا نتفهم السيرة النبوية يني يسن الرسول صلى الله عليه وسلم وقدن اللي غيزرا سهل المسائلا الناس نوجد نكيزران كران الماء كي غيناس الملوك كي دار الملوك كي دار الرؤساء كي الناس نوجد نكيزران كران مدن اللي تعضامنين كران الملك ولا كران الرئيس غير اللي تعدى من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس من الرسول صلى الله عليه وسلم يسنت ما غير اللي وافولكي باهرة ما باهرة إلا وافولكي ورد غيكا إلا ما ديك كان يجين غيكا إلا ما ديك كان يجين وما نضلو اللي يشهدنا الرسول صلى الله عليه وسلم إلا ما ديك كان يجين شعار من الرسول صلى الله عليه وسلم يغدر إلا تبركان إلا ما ديك كان يجين ما ديك كان يجين الناس من الرسول صلى الله عليه وسلم الناس ما ديك كان يجين وهو ثلاثة المسائل وندت تذكرة العهد السفوت وندت جمعات ديال الصدق ونا كيف كان الأمانة تدو تاس الأمانة الناس كرهت المسائل غير كان ديكين غير اللي تذكر مكون إلى آخره الأخبار سهلا هاتي قوتن عرفتوا اللي خصو ليا الخلق يعدلنا اللي خصو ليه الدن يا الغضب ينكر مكة المكرمة شكون تيسني تخطب سني سكر الخطب فولكينين سهل اللي غيموت الرسول صلى الله عليه وسلم بنوس المسكر نتيلي الفوضى هي اللي كذا ينكر يخطف من الخطبه اللي يسكر ابو بكر غما سنت المدينه المنوره يسكر سهل غما سنت مكه المكرمه عرفت اللي خصو لي فولكي على اي حال يتاهل الرسول صلى الله عليه وسلم ميمونه بعد عمره القضاء اللي البيت اللي تيتاهل لا غديت فوق مكة الحرم المكي تاخت لا وكانت غير القضية السيدة ميمونة رضي الله عنها غير نخصو تيونضل غير اللي تيتاهل الرسول صلى الله عليه وسلم اللي تموت غير نخصو تيونضل تومري مدن اشكو تحب البقعيا ولذلك اني انتفاتي مغارين غير اللي دي فلوريازوس ولا جيست فوق غير اللي خدي دو فلوريازوس انتفت روانسي بنان غين واني بنان غين تفكرتي غاسنا اش كيدا ما تسكرت غماسين تو اخر يبان نيس غيدا غير الجوار كيدا غيدي فلورياز ودي كانت حتى الزوج عن الرسول صلى الله عليه وسلم باش تصنم المسائل هذه كل كانت الاصوليه يسكانت ما بتوته منشوره في السيره النبويه خساره ما تنديسمونا ان هذه ما يتعلق بزواج ميمونه السنه الثامنه اغا يكشم عمرو بن العاص الإسلام. عمرو بن العاص لا يخفى عليكم عمرو بن العاص شخصية إسلامية حتى يفتحنا مصر حتى يفتحنا بيت القدس. عمرو في عهد عمر بن الخطاب. عمرو بن العاص مشهور اللي دار سيالي ويسيكي عبد الله إلى آخره. السنايا دا غيكشم خالد بن الوليد الإسلام. خالد بن الوليد سيف الله المسلول. السنايا السنة الثامنة اختقع غزوة موتة أو سرية موتة اللي غموت نكرات الصحابة. قتل ترياس يا الصحابي يعظم يا الشخصية عرفتنين زيد بن حارثة. زيد بن حارثة ولي انتيتو دار القرآن وحدود
القرآن ولقيت يدار أسماء الصحابة وليس من حتى ينخ الصحابة أبلغ وحد. فلما قضى زيد منها يتعلق الأمر بالمرأة العظيمة وهي زينب بنت جحش رضي الله عنها وأرضاها، ستنين أم المساكين أو أم اليتامى. تقاتم غارت حتى تذكر المناقب. سبحان الله سبحان الله، كمية المرتبة مقرنة ما سنت. هاد زينب بنت جحش التي تزوجها يتلقى زيد تهلت الرسول صلى الله عليه وسلم. علاش ما جاش وانا ديت ربات تغ الحالة المدنية دازو تيوي غيكا وانا تربات ويت تغماني ويت باباز تجد تنغ الحالة المدنية هذا ورق عادي، ولكن هذا ستينيت إيوي بلا غير ستينيت إيوي الحنانة. أما إيويك من صلبك إيويك من صلبك لا. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. المقصود متيان كانت دين الجاهلية أرضي التويكران يعني سكركيسي ويسي ورت يورد تاكويا وياكل ورد غيان يريفو أبدا. أبلا غير دستو الصوت الوصية يري حتى يغدرس يغيتاه اللي غدو فوسنس التنين وعربنا غاكودان ممنوع التهل التمغرتان شكوت يدا مغارتني ويه يري غاكودان زيد هذا زيد الصحابي يربط الرسول صلى الله عليه وسلم يلي غدو فوسنس يري ربي تبارك وتعالى يبتل الدعوة الجاهلية يرزم زيدي تمغارتي تهلت الرسول صلى الله عليه وسلم مع أن زيدي اللي غدو فوسن الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه ميمونة زينب بنت جحش الحرفانس دينا غير هذه مغارين الحرفانس تسكركر العقد تسكركر الخيوط اللي تجلو بادي حي كي نقولوا رغينا الطمز ميكي غادي تشكشومي ميكي كل مدخول. وين كي عمر بن الخطاب يسكرس الشهريه اللي خطومس الشهريان غير اللي طمز دقيق في الشهر ناس يا ربي الخيره هادي يتسولوا ليا في الشهر نيضني هنسريه ليه الخاطرين وليس يريد ربي سبحانه وتعالى يقدي غير اللي تشكشومو الخيره دار بغاك سيدي ربي يتسولوا ليا في الشهر نيضني هنريه ليه ولا نستجار العقل راه تفرغ ربي اللي كان خير وهو خير الرازقين ورتدي في الشهر نيضني. أنا عمر بن الخطاب يسكرس ندخل له الراتب تيمغارين الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه غزوة موتة يموت كيس زيد بن حارثة اللي كان زيد بن حارثة يموت كيس نغدي ويسيج الحال يموت كيس العباس بن عبد المطلب اللي موتنين يموت كيس جعفر بن أبي طالب. جعفر عميس الرسول صلى الله عليه وسلم رستنين حين وهو الطي ذو الجناحين لأن يوم زيادة الراية بين سفوس اللي غاسب بين فوس يا مستسمى سكتين توفوسان يضني بين صغوان يضني اللي غيتميد بين كل فاس نوريري الراية الإسلام يسكر صغيشة اللي غيموت يبدل ربي فاسنانس الجناحين رسيسني التيلة لما سن كلسين الرسول صلى الله عليه وسلم. ثم أخسنايا تقع غزوة ذات السلاسل أو السلاسل. هذا هو فتح مكة. فتح مكة يشكد بعد صلح الحديبية. صلح الحديبية يسكر الرسول صلى الله عليه وسلم الصلح للمشركين تيلي غير التقبير تكشمع العهد للمشركين تيلي غير التقبير تكشمع العهد مسلم نشر تقبير تاني اللي يكشمع مسكتين العهد للمشركين ورسول تقماغ العهد نستكشم تقبير تاني يضني تلي اللي كرا العداوة قرتسن. لهذا مرة نفهم غمازين نغيض غلا وان يرزان العهد هني سكرا غرس سوغيوس حلاني دمنس وان يرزان العهد هن يظلم يا يونس ينكر الرسول صلى الله عليه وسلم اللي غنقد نغوين العهد يسمون الجيش باش يغليس مكة المكرمة. مرة نفهم وان يرزان العهد ربي سبحانه وتعالى يغير التعقب هنر التعقب لأن يرزان العهد بنادر رزان العهد يغليس يسن الرسول صلى الله عليه وسلم سيات الطريقة سيات كانت تفاصيل قوتنين. هند بنت أبي سفيان بزرية الرؤيا قبل يغلي الرسول صلى الله عليه وسلم اسمها كان مكرمة إن هند زرا غما سنتي تصنص بأن زري كرا يدمن واش كان غما سنتيات الجهة تاع مكة المكرمة أي اللي غد لك من يطلب بلاصت اللي غد لك من يطلب بلاصت قرب النين مكة المكرمة نهيني ناسي في يدمن اللي غد لك اللي غنقربنا مكة المكرمة تكورها غير كان فهمتين أبو سفيان اللي كان ريازنس أبو سفيان هاكوداني ورتايكشمل يفهمتين بأن
ذكر الحاجة هي المكروهة إما من قبل مسلم اللي بلا مسلم اللي كتني التهديد هكذا المسلم كتني التهديد هكذا. على أي حال أبو سفيان راه تزال باش يصلح الغان اللي سكن غوين باش يصلح الداغ يصلح الدغوري من العهد الرسول صلى الله عليه وسلم فلاش يقبل والو. اللي القصة طويلة غما سكتين نغين اللي كيف تداري الليس أبو سفيان بن حرب تلاي الليس دار الرسول صلى الله عليه وسلم تمغار تنسى اللي غدا سيفتا يريد جاو الغفراش جاوين الرسول صلى الله عليه وسلم لما غار نسان الناس جاو نغين الناس اخر الناس سبحان الله ما الناس كي ديت المشرك وذلك الحق مشرك إذا ارتبط الأصنام تجيت النجاسة المشركون هذه كان النجاسة المشركون كان النجاسة ممنوع المشرك أي كشمتي مسجدة يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام ممنوع خصني تولي تسنتي المشرك ممنوع الثلاث الحوايج اللي لسا بلا يخدم تقويت حتى ويد لور تزلانين ويد لور تزلانين غير هاد ماشي يسني غير المشركين لا لكن هو اللور يتزلان هادي حتى انت هنا دارت بحال انه والريح طافت في الحوايج نس هات ولا يتزلا يا قلت جلابيت يا قلت السروال يا قلت نكرت كي درت تزل درت ثلاث جلابيت انا باش ما داكينا نغوان هادي غوان النجاسه تاتور دارت كاين والو لانه راه يتزلا كرانيا اللي ولا غراف اللي شكون اللي يستعمل يخصك التزواري السير بنادم اشكون النجاسات ورتيس انت وين انت راه يتزلا يا ايها الذين لا واخا بنادم يغوى يتزلا انه هي المشرك ولا هي الكافر ابدا يوم نصر به انك تزلت من ورتيه ربي لكن الحوايج جنس هذه النجاسات ورتيس انت وين انت ضريت فلاس النجاسه عليك فلاس الضر لهذا غادي استعشرت لابد ان تراعيتي غيكا لابد داز نطراعي غير هذا يجرى ابو سفيان جراس ديال ليس ثم بعدنا غير كان اريتيني الرسول صلى الله عليه وسلم اللي غريس مكه المكرمه اللي غدا اللي كل يوجد ان يا ربي صدور درت السعموت هذا غدورا وين الاخبار اخيرا فلاس نبيد ميا المهم لان مكه المكرمه هي منطقه الحرام خصك يزور لنا غا خصك يزور لنا دم وحتى مكه المكرمه يسن الرسول صلى الله عليه وسلم يصغين لاني مسلم نخفان الاسلام وراه تصدهرني غوين لهذا وري مكين اكيسي لي القتال وري مكين التفتح سما سكتين السيف التفتح الصلح دور التفتح عنوة كذا يقصد الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم خذ على اسماعهم وابصارهم فلا يرون الا بغتة ولا يسمعون بنا الا فلتة. تقع غنية الواقعة هذه الدعاء أنا متيسة الفائدة يظني تقع غنية الواقعة وهو السيد اللي يورجز اسمه حاطب بن أبي بلتعة اللي غيسل له الرسول صلى الله عليه وسلم يسري غريس مكة المكرمة يورياس نيا الكتاب إفتية تمغارت غير الظهر دقيس المعجزة النبي صلى الله عليه وسلم أجد تسنت العظمانس بالاتصال نصد ربي سبحانه وتعالى الرعاية اللي يصف فيها ربي سبحانه وتعالى هي الرسول صلى الله عليه وسلم السيدة دي فيها يتبرت يتمغارت اسم سارة سارة ايسمنس وهي مولاة لبني عبد المطلب اللي قلت لك 100 البلاصه فوق مكه فوق المدينه المنوره تفتاش مكه المكرمه يغرى الرسول صلى الله عليه وسلم علي بن ابي طالب ديان يظني الناس نانت لك 100 مغارت هاتي فوق هاتي ويا تبرات كيس فلان هاتين غير عمر سنت البلاصه فلان يغرى 60 تفي فوق السودوني سنس مزربين فين تين غير لساس نينا الرسول صلى الله عليه وسلم الناس دي يا الكتاب الا دار 100 تبرات تلا دار تيويت ستي قريش تيويت ستي مكة يفكي متفلان ناس يفكي والو ما يفكي ورزري غيان وداري اللي كرا الكتاب إن ناس إما أديك تحيد الكتاب وإما كمن عرو لأن الرسول صلى الله عليه وسلم وريب كينا يسكدوب غير ما راكيس نفهم لماذا العمق اللي من مدنا بالرسول صلى الله عليه وسلم تعلقهم بالدين اتهموا المرأة وصدقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم
يعني كلهم أساسنين الرسول صلى الله عليه وسلم وراه تشكون ولو أدنى شك. ولذلك أنه فنيا الصحابي إن عطين كيزريغ الجند إن أنكي صريغ الجند نسند المدوات تاتي الأخبار ولا نبيات كان الأخبارات كان ولا نبيا ورقين وين الماركاني الناس اللي خطيت زراطيتنا الرسول صلى الله عليه وسلم هان راس تصدقوا كاع يختي زراطيتينو يمكن راه كيدب خطيتينو وراه كيدب غير اللي يزرى الرسول صلى الله عليه وسلم يغيرنا الرسول صلى الله عليه وسلم الأبيض هو الأسود حتى تميدغ هي أبيض ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم هو أبيض هي راه كيدب غير يونو راه تصدق غير الرسول صلى الله عليه وسلم. المؤمنين الصادقين الناس مدنا ديك تحيت الكتاب الرسول صلى الله عليه وسلم لا يكذب وهو الصادق المصدوق. الناس اللي غير الحال غير كان خرات من شويه تحيد الزيفينو تحيد الزيف على ان الشعر انت ما غير نفهم السيره النبويه. السيره النبويه ايها الاخوه كلها درار كلها فوائد كلها عبر كلها تعليم. شوف الناس نيتيات نهاتيرات كيس غزيف باش هادو زرين الشعر لان الشعر عوره إني تيختي لي غير اللي تيورني نغمي يدن قدام يدن متبرجة غادي تبين العورة هي الشعر. هذه هي السيرة النبوية يا إخوان. يسكر علي بن أبي طالب غيكا دول اللي ديسيلان رونالد ماوس باش هادو زرين الشعر انت ما غارت وزرت خديجة بنت خويلد رضي الله عنها والشيء بشيء يذكر اللي حريب دا الوحي أريد تشكى أريد سوال الرسول صلى الله عليه وسلم سيدنا جبريل غاسي جي سوال أريد تكازو دي غيسخف وكان خديجة بنت خويلد تقول حريب دا ناكي يوريكي غاية الجن ياكل الجن يا غاية ما تسكر ناكي غير الملاك مقرب أريد تشكى غير ربي هنور ديك شميخ كيس غزيف كيس غزيفي على الشعار هنور ديك شميخ تنشر هادو كان ناس يوقع غير كانت كيس الزيف أريد تفيق الرسول صلى الله عليه وسلم ناس هو الملائكة اللي غيتروالي الشعار العورة انت مغارد هن الملكية. لهذا أيها الإخوة الدغن عودية الفايدة هني لغ الحديث يصحاب بأن وأنني عمرنا النص حرام أن رسول تعمر بالنص العفيت يوم هي الفائدة من السيرة النبوية. وأنني عمرنا النص الحلال غير تميد الكتب غير تميد اللي تنفعان يستعمل نعمان ربي غير الحلال رسنتيني تعمر ربي تبارك وتعالى الرؤيا القصور في الجنة الرؤيا الحور العين في الجنة الرؤيا كل الحاجة التي تستفرح غمسين في الجنة. فاختار لنفسك أيها المسلم أو نكرا اللي غادي دوسي السيدات الكتابات اللي غتوسي الكتاب أما سنت الشعر نصاوين تيدار الرسول صلى الله عليه وسلم الصغرين من يسوفان غير هات تيرا سبحان الله يرحم ربي العلماء كل ما إلا نستوران إلا قيس من حاطب بن أبي بلتعة إلى سهيل بن عمرو ولي نبدرت الساعة اللي ولي سكر المفاوضات الرسول صلى الله عليه وسلم وعكرمة بن أبي جهل وصفوان بن أمية. أما بعد يا معشر قريش فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءكم بجيش عظيم يسير كالسيل فوالله لو جاءكم وحده لنصره الله وأنجز له وعده فانظروا لأنفسكم والسلام. غاية كيسيورا إذا هاتي أرجازة وخا يصرف الكتابة هاتي يمجد الرسول صلى الله عليه وسلم يمجد الإسلام يسكر يلي نضار يهين الكفر. على كل حال هو اللي غي كدر يتسمى إفشاء السر في لا إفشاء السر هنا المسائل الحربية إفشاء السر في المسائل الحربية القوانين كانت صارمة الشريعة كانت صارمة لكن ربي قيز ديننا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء يبدرت ربي يا مؤمن السيدة اللي صرف الكتابة يبدرت ربي يا مؤمن يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء من أهل بدر من أهل بدر اطلع الله عليهم غفر الله لهم. بدر بعض العلماء أهل الله بأن الشرفاء كانزدوا كان أهل بدر الشرفاء بنيت لله من غيرت نغيلة طروان الرسول صلى الله عليه وسلم اللي دارس الشجرة المشجر اللي دارس كانزدوا كان أهل بدر. هذه من درر السيرة النبوية من فوائد السيرة النبوية. وخا تزري تشري فريد تعصو يعصا ولا يسكر الحاجة
هاني يمكن في الإطلاع في الله ربي سبحانه وتعالى يمكن أراد سيغفر ربي سبحانه وتعالى الترت هي أنت ولا تبدرت إنما أن تكره فعاله أن تكره تلك الأوصاف كليس التنين الفقهاء غفل الله سنير ربي نكره الوصف ولا نكره الموصوف الأوصاف نكرهها ولكن الموصوفات هي زورت نكرهها هذا في عامة المسلمين ولله الحمد. أيوا ها الرسول صلى الله عليه وسلم يريغلي مكة المكرمة أخذ طريقه إلى مكة المكرمة وماذا جرى ما من كسنكشم مكة المكرمة ما يجرى غمسكتين السفران الرسول صلى الله عليه وسلم غمسين السفرة نقف غمسين نغيد إن شاء الله إلى الدرس اللي كان قدام نقف الإفطار في السفر وصلى الله على سيدنا